ما صدقنا ان حال الكرة المصرية خلاص هيتعدل وهيتم عمل جدول جديد للدوري العام للموسم الجديد. تم تسليمه من جانب عامر حسين لاتحاد الكرة علشان يكون ده النظام الجديد للدوري الموسم اللي جاي. بسم الله الرحمن الرحيم. صلي وسلم على اشفى وفيك، وما تنساش ابدا الدعاء لاخواتنا اللي موجودين في فلسطين، ربنا ينصرهم على العدو اللي عندهم عنا قريب ان شاء الله، عاجل غير اجل. وخلينا نتكلم النهارده في كام موضوع كده، اولهم طبعا قائمه المنتخب اللي اختارها حسام حسن واللي فيها بعض اللقطات وهنتكلم ونقول راينا فيها، بالاضافه كمان لصفقات النادي الاهلي وصلت لحد فين، وايه هو رد فعل النادي الاهلي على العرض المقدم من جانب النادي المجري في بيع محمد علي بن رمضان. نمسك كده واحدة واحدة فيهم ونتكلم الأول على القائمة بتاعت منتخب مصر. طبعا انت مستغرب البداية اللي احنا دخلنا بيها. اللي انا عايز اتكلم فيه ان تم وضع نظام جديد للدوري المصري، الا وهو ان الدور الاول هيتلعب بالكامل ما بين ال 18 فرقة، ولكن في الدور الثاني اول 10 فرق في الدوري هيلعبوا بعض، واخر 8 فرق في الدوري هيلعبوا بعض على تحديد المراكز المتأهلة لافريقيا، وكمان بطل الدوري، وكمان الثمان مراكز الاخرانيين هيلعبوا بعض على الثلاثة اللي هيهبطوا للموسم الجديد. طب ايه علاقة ده بموضوع منتخب مصر؟ هقول لك يا سيدي، حسام حسن نزل قايمة بصراحة يعني انا شايف ان هي غريبة كل الغرابة امبارح بالليل، وحط فيها كام لاعب كده ما يستاهلوش ان هم يتحطوا في القايمة بتاعت المنتخب من اساسه. ده طبعا بسبب المردود اللي هم كانوا عاملينه الموسم اللي فات. طب يا عم محمود انا دلوقتي مش فاهم ايه علاقة ده برضو بالدوري. هقول لك يا سيدي، احنا ما صدقنا ان لعيبة الاهلي هتبدأ ان هي تستريح شوية وياخدوا نفسهم علشان الاعداد للموسم الجديد. قوم ايه بقى حسام حسن يطلب القايمة بتاعت المنتخب، وكمان عايزهم في معسكر قبل الاجندة الدولية ب5 ايام بحالهم، وهو يوم 28 أغسطس. والمفروض ان الاجندة الدولية تبقى قبل المباراة ب5 ايام، يعني تبدأ يوم 2/9، يبقى معاك 2/9 و3/9 و4/9 و5/9، واليوم السادس هو اليوم بتاع المباراة. المهم ان القايمة اللي اتحطت دي فيها 3 حراس من النادي الاهلي، الا وهما محمد الشناوي ومصطفى شوبير، وكمان ضيف عليهم حمزة علاء الحارس اللي كان متميز في الاولمبياد، ودي اول مرة تحصل من فترة طويلة جدا. والحارس الرابع اعتقد هو المهدي سليمان. لكن الغريبه برضو بالنسبه لي ان هو حاطط الميعاد بتاع المعسكر يوم 28 اغسطس، واساسا كاس مصر هينتهي يوم 30 اغسطس. تقول لي ازاي؟ اقول لك ما اعرفش. القايمه بقى الجميله بتاعتنا فيها لعيبه زي مين؟ فيها لاعب زي مصطفى فتحي، ولاعب تاني زي محمد الشامي اللي فضلهم عن لاعب زي حسين الشحات، وهو يعتبر حاليا احسن لاعب في مصر في مركزه، لانه بيلعب يمين بيلعب شمال وبيسدد كويس جدا على المرمى، بالاضافه كمان انه بيعمل شويه كده دريبلينج في الملعب، وهو مأدي كويس موسم ممتاز مع النادي الاهلي. ده اللاعب رقم 1 بالنسبه لي. اما اللاعب رقم 2 وهو عمر كمال عبد الواحد، اللي بيلعب باك يمين وبيلعب باك شمال وبيلعب كمان في وسط الملعب، ولو اتزنقت يا سيدي ممكن تلعبه وينج يمين تلعبه وينج شمال، الراجل مش هيقول لك لا. لكن حسام حسن مش قادر ينسى المشكله اللي عملها مع عمر كمال عبد الواحد في المصري قبل كده. طبعا شيء غريب جدا بالنسبه لي انك تسيب عمر كمال عبد الواحد وتاخد مكانه محمد حمدي ومحمد هاني وكمان محمد شحاته. واللي انا مستغربه لحد دلوقتي، هو انتوا يا جماعه شايفين ايه في محمد هاني احنا مش شايفينه؟ محمد هاني لاعب لا بيأدي، لاعب لا بيرفع اوفرات ولا بيعمل اي شيء يذكر مع النادي الاهلي خلال الموسم اللي فات كله. اي نعم هو طلع كده على فترات كان بيأدي اداء يعني نعتبر نقول كويس، لكن على محتوى الموسم بالكامل من وجهة نظري الشخصية محمد هاني لا يستحق التواجد في منتخب مصر الفترة اللي جاية، وان اللي كان يستحق ان هو يلعب على محمد هاني هو عمر كمال عبد الواحد. بالنسبة بقى للاعب الثالث وهو اكرم توفيق، وضيف عليهم كمان سام مرسي اللي بيلعب في اهم واكبر دوري في العالم في الدوري الانجليزي. طبعا اكرم توفيق وسام مرسي يعتبر هما الاثنين في نفس المركز، لكن ازاي اتنين عتاولة زي الاثنين لعيبة دول ما يتمش اختيارهم للقائمة بتاعة المنتخب للفترة اللي جاية؟ ده طبعا بيبين قد ايه العين اللي شافت اللعيبة
واختارتها للاسف عين ضيقه وفيها مجاملات كتير، علشان كده حطت قايمه بالمنظر ده. في ختام كلامي، ليه لاعب زي اسامه فيصل ينضم لمنتخب مصر والكام لاعب اللي فاتوا دول ما يتمش انضمامهم لمنتخب مصر؟ عمل ايه اسامه فيصل خلال الموسم اللي فات بالكامل، او حتى عمل ايه بشكل كويس قوي يعني مع منتخب مصر في الاولمبياد علشان يتم اختياره كلاعب من القايمه اللي هتكون موجوده مع منتخب مصر في الماتش بتاع كاب فيردي؟ انا كده قلت رايي في القايمه بتاعت المنتخب، ورايي بقى اللي انا عايز اقوله لك بالكامل انك تسيب واحد زي حسام حسن يفكر ويتكتك زي ما هو عايز، وفي الاخر هو اللي هيتحاسب على النتيجه، لان منتخب كاب فيردي منتخب مش قليل، واديكوا شفتوا منتخب كاب فيردي عمل معانا ايه في بطوله كاس الامم الافريقيه. ماتش مش هيكون سهل على الاطلاق، ماتش هيكون صعب جدا، واللي هيتحمل النتيجه ونتيجه اختياراته بالكامل هو حسام حسن. تعال بقى ننتقل لصفقات النادي الاهلي والموضوع بتاع محمد علي بن رمضان اللي اتكلمنا فيه امبارح، وهو العرض اللي اتقدم من جانب النادي المجري للنادي الاهلي علشان يتم بيع محمد علي بن رمضان من المجر لحد طبعا القاهره. واللي انا عايز اقوله لك ان النادي الاهلي رد بالايجاب والموافقه على العرض المقدم من النادي المجري، وهم هيستكملوا المفاوضات. والرد بالايجاب ده معناه ان هم مش موافقين على الطلبات بالكامل، ولكن هم هيستمروا في المفاوضات مع النادي المجري وعدم الانسحاب من الصفقه. واحد يقول لي طب ايه هي كانت الطلبات بتاعت امبارح؟ هقول لك يا سيدي، النادي المجري طالب مبلغ 2 مليون 400 الف يورو، بالاضافه كمان ل 300 الف امتيازات. طبعا الامتيازات دي حسب مشاركات اللاعب، وكمان حسب حصول اللاعب على بطولات معينه، زي مثلا الفوز بدوري ابطال افريقيا او الفوز مثلا بكاس السوبر الافريقي وهكذا. دي طبعا فلوس هتبقى مستحقه لصالح النادي المجري. طبعا الكلام ده هيبقى صحيح لو تم الاتفاق عليه في بنود معينه هيتم صياغتها في العقد ما بين النادي الاهلي وما بين محمد علي بن رمضان، بالاضافه كمان للنادي المجري. بالنسبه بقى للاعب عمر الساعي لاعب وسط النادي الاسماعيلي، احب اقول لك ان النادي الاهلي عارض مبلغ 30 مليون جنيه على النادي الاسماعيلي للحصول على خدمات عمر الساعي، والنادي الاسماعيلي عايز 50 مليون جنيه بالاضافه كمان لاثنين لعيبه من النادي الاهلي. ومن المتوقع ان هيكون في اجتماع الفتره اللي جايه ما بين رئيس مجلس اداره النادي الاسماعيلي وكمان رئيس مجلس اداره النادي الاهلي كابتن محمود الخطيب علشان يتم الاتفاق على ضم عمر الساعي. ولو عمر الساعي ما جاش النادي الاهلي، ما اعتقدش انها هتكون ازمه كبيره، لان انت هيجي لك ان شاء الله محمد علي بن رمضان، وكمان هيكون تحتيه بدايل مصريه زي احمد نبيل كوكا، وكمان معاك امام عاشور، ومعاك تحتيهم طبعا مروان عطيه. ففي اكتر من لاعب جوه النادي الاهلي يقدر ان هو يتواجد جوه خط الوسط بتاع النادي الاهلي. فلو ما جاش عمر الساعي ما هياش ازمه كبيره، ممكن تشوف بدايل تانية وتكون ارخص شويه في السعر. عموما ده كده كل كلامنا وكل تعليقاتنا عن موضوع القائمه بتاعت منتخب مصر وعلى ملخص الصفقات بتاعت النادي الاهلي. وطبعا بقى لو انت من الابطال اللي وصلوا معانا لحد اخر الفيديو، ما تنساش تشترك في القناه بتاعتنا وفعل زر الجرس عشان تتابعنا في كل جديد جاي، واخبطنا كده لايك متين عشان الفيديو يوصل لاكبر عدد من الناس. ونشوفكم على خير المره اللي جايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.